عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نبداو لو موديل ديال اناليز دي سيركوي ا كورون التيرناتيف. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نبداو بالانتروداكسيون. دونك سو تيب دو كورون كي اليمونتي نو ميزون، دونك هو اللي كنلقاوه موجود عندنا في لي ميزون تاعنا. دونك ا كورون التيرناتيف باش كنديروا ليكليراج او بيان كيكون عندنا في لي بريز بالنسبه لاليمونطاسيون ديال لي زاباراي électroménager اللي عندنا في الدار. Donc le courant alternatif est généralement produit par des génératrices et par des alternateurs. Donc la source نتاعنا اللي كتعطينا le courant alternatif هما les génératrices ou les alternateurs. Donc ce type de courant est privilégié pour transport et la distribution. Donc كيجينا لو ترونسبور اللي فاسيل وكنديروا حتى لا ديستريبيسيون بالنسبه لي كارتي وبالنسبه لي فيل. تقريبا tout le monde كيخدم لنا بلو كورون التيرناتيف دو ليكتريسيتي puisqu'il est facile de modifier la tension. دونك ساهل باش نموديفيو لي طونسيون. دونك باغ اكزومبل لا ترونسبور ديال لينيرجي الكتريك كتمشي لنا التيرناتيف، ولكن كتمشي لنا بواحد كما كنقولوا لينيرجي كتكون كبيره، كتكون تقدر توصل حتى 120 كيلو فولت. دونك وفاش حنا اللي كتوصل لنا 220 فولت، دونك عندنا كتمشي لنا كبيره، ولكن فاش كنوصلوا لي كارتي ولا لي فيل ولا كذا كنهبطوه بواحد لي ترانسفورماتور ابيسور باش كيوصل لينا حنايا غير 220 فولت ولا بيان 380 تري فازي. دونك لي فاسيل باش نديرو ترانسبور ولا نغيدويوه ولا حتى باش نديرو له حتى باش نطلعوه. دونك وحتى كيدير لنا حتى لي بير دينيرجي ما كتكونش فيه كبيره بزاف. دونك هذا كما كنقولوا من المميزات ديال هاد لو ريجيم ديال لو كورون التيرناتيف. Donc l'importance de l'énergie sinusoïdale, donc la plus grande partie de l'énergie est produite sous forme de courant alternatif. Donc la grande partie كنلقاوها le courant alternatif sinusoïdal. Donc les fonctions sinusoïdales sont simples à manipuler mathématiquement. Donc كنلقاوها il est mathématiquement simple et électriquement. Toute fonction périodique de forme quelconque peut être décomposée en une somme de signaux sinusoïdaux. دونك هاد الريجيم سينوسويدال عنده واحد المميزات كما كنقولوا سامبل ا مانيبيلي ماتيماتيكمون اي الكتريكمون. دونك نقدروا نخدموه ماتيماتيكمون ونخدموه وتا الكتريكمون. دونك لا ديستريبيسيون دو لينيرجي الكتريك سو في سوا اون مونوفازي، دونك نلقاو فاز اي نوتر او بيان تري فازي 3 فاز بليس لو نوتر، ولا نقدروا نلقاو غير تري فازي. دونك لا ديستريبيسيون ديال لينيرجي باغ اكزومبل بالنسبه لي كارتي عاديين كنلقاو غير فاز ونوتر، وبالنسبه لي كارتي اندستريال كنلقاو فيها فاز اي نوتر. دونك لي كارتي اندستريال كنلقاو فيها تري فازي. باغ كونطخ بالنسبه لي كارتي ديال لي زابيتون كنلقاو فيها غير لي فاز اي لو نوتر. بالنسبه غادي نشوفوا هاد لي جوج ديال لي طونسيون اللي عطاونا مونوفازي و تري فازي، غادي نلقاو طونسيون سامبل اي طونسيون كومبوزي. شنو كنقصدو بطونسيون سامبل وشنو كنقصدو بطونسيون كومبوزي؟ Donc la tension V1, V2, V3 présent entre phase et neutre. كنلقاو لو نوتر وما بين فاز et neutre كنلقاو V1, V2, V3 ولكن par rapport le neutre. C'est-à-dire par rapport à un point commun sont appelés tensions simples. Donc les tensions simples كنلقاوهم ما بين phase et neutre. كنلقاوها ما بين phase et neutre. Donc هادو هما اللي كنلقاوها كنسميوها مونوفازي وكنلقاوها عندنا في لي ميزون نتاعنا. Donc phase et neutre هما اللي كنلقاو فيهم 220 فولت. بالنسبه لي بي كاين لي بي فيهم 220 فولت وكاين لي بي فيهم 110. باغ اكزومبل 110 كنلقاوها في كندا في امريكان، 200 فولت كنلقاوها عندنا في المغرب في فرنسا. المهم عندنا كاين الدول كما كنقولوا مفروقين، كاين اللي كيستعملوا 110 وكاين اللي كيستعملوا 120. دونك كنشوف بان عندي لا طونسيون سامبل ما بين فاز و نوتر كتكون لا طونسيون تاعي ايت ايغال 220 فولت باغ اكزومبل عندنا هنا في المغرب. بالنسبه قالك une solution consiste alors à choisir une mesure de tension entre les phases. دونك عندنا ما بين لي فاز كنلقاو ما بين الفاز 1 اي لو فاز 2 كنلقاو U 3 عندنا U1 و U2. دونك alors les tensions composées le schéma suivant précise la tension utilisée dans le cadre du cours. دونك كنشوف بان عندي لي طونسيون سامبل عندي قلنا ما بين فاز و نوتر، ولوتر لي طونسيون كومبوزي كيكونوا ما بين فاز و فاز. دونك اونتر دو فاز كنلقاو لي طونسيون كومبوزي.
دونك لي طونسيون كومبوزي كنرمزو لهم ب اي. دونك فيما نشوفو اي كنعرفوها بانها هي لا طونسيون كومبوزي، فاش نشوفو في كنعرفو لا طونسيون سامبل. دونك هادو غير دي نوتاسيون عطاونا وكنستعملوهم كما كنقولوا بزاف. دونك عندنا اي كنعطيوها لا طونسيون كومبوزي اونتر دو فاز، في كنعطيوها لا طونسيون سامبل اونتر فاز اي نوتر. وكنلقاو ما بين اي 1 اي 2 اي 3 ايتيغال هي في 3 موان في 2 في 1 موان في 3. دونك هادو سو سون غير دي فيكتور، دي فيكتور باش كنعرفوا لي طونسيون نتاعنا. من بعد كنشوفوا بان عندنا الاي 1 والاي 2 اي 3 بالنسبه لهذه تريفازي كنلقاو بان هي اي راسين دو 2 فوا كوس اوميغا تي بلس بي سير 2 موان بي سير 6 اي موان 7 بي سير 6. دونك كنشوف بان عندي لي طونسيون نتاعي مفارقين باش ب 2 بي سير 3، دونك 120 فولت 120 دوغري 120 دوغري. والعلاقه العامه ما بين لي طونسيون سامبل اي لي طونسيون كومبوزي كنلقاوها U est égal، donc la tension composée est égale هي la tension simple fois racine de 3. دونك دابا الا جدينا 220 وضربناها في راسين دو 3 غادي تعطينا 380. دونك هذيك هي 380، دونك هذه هي لا طونسيون كومبوزي ديالنا. دونك هاد العلاقه هذه خاصنا نحفظوها. كاينه كاين ديمونستراسيون تاعها ان شاء الله باذن الله في لي فيديو ان شاء الله الجايين. فاش ندخلوا في سيستيم تريفازي غادي نشوفوا لا ديمونستراسيون كيف من جبنا هاد الراسين دو 3. دونك حاجه وحده خصنا نخرجوا من هذا الباراغراف بان طونسيون سامبل ما بين فاز اي نوتر، طونسيون كومبوزي ما بين فاز وفاز، ولا غولاسيون ما بيناتهم U est égal V racine de 3. Tension composée est égal tension simple fois racine de 3. Donc le symbole نتاعها قلت لك on utilise l'abréviation اما courant alternatif ou bien AC en anglais alternative current. Alternative current pour indiquer la présence d'un courant alternatif. دونك عندنا واحد كما كنقولوا عندنا هذا لو سين ديال سينوسويدال. دونك هذا كنعرفوا بان عندي سورس التيرناتيف وكنرمزوا له حتى بهذا الرمز هذا وكنكونوا التيرناتيف كورونت. وبالنسبه لو سينيال تاعو دونك هو هذا كورون التيرناتيف كورونت كنرمزوا له بهذا الرمز هذا. دونك ديما فيما نشوفوا في لي شارجور ولا في لي زاباراي ولا في اي حاجه اللي كتخدم لينا بكورون التيرناتيف كنلقاو هذا لو سامبول هذا دونك التيرناتيف. Très bien, donc ندوزو نشوفو دي تيرم اللي غادي نستعملوهم في هذا لو كورون التيرناتيف. Donc courant AC ou bien courant alternatif courant. Le courant alternatif est un courant qui change de sens périodiquement et dont la valeur moyenne est nulle. Donc هاد القضيه ديال شونج خصنا نسطروا عليها ونفهموها مزيان. دونك كما كنشوف انا عندي واحد السينيال سينوسويدال او بيان التيرناتيف نقولوا التيرناتيف. دونك عنده في شاك دوغي دونك هذا لو طون لاكس دو طون هو لاكس دي زيكس والاكس دي زيغريك هو لا فالور ديالاش ديال هاد لا طونسيون او بيان لو كورون. كنشوف بان هاد لا فالور هادي كتبدل ليا مع مرور الوقت. دونك اشاك انستون كنلقاو واحد لا فالور اشاك انستون كنلقاو واحد لا فالور كما كنقولوا بانها كي شونج دو سونس بيريوديكمون. دونك هاد بيريوديكمون مره كتكون بوزيتيف مره كتكون نيجاتيف مره كتكون بوزيتيف مره كتكون نيجاتيف. دونك هذاك الشيء دونك ما كنهضروش على لا بولاريتي بالنسبه للكورون التيرناتيف. دونك الا شفتني واحد المثال بان الا بغينا نديرو لاليمونطاسيون ديال واحد لاباري في كورون التيرناتيف دونك لو بريز نتاعنا كما دخلناه في واحد لو سونس ولا قلبنا في واحد لو سونس. دونك ما كنغارديوش لا بولاريتي دونك كما دخلنا البريز نتاعنا. دونك كنشوف بان كما كنقولوا حنا ما كيبان ليناش هذيك القضيه ديال كي شونجي البولاريتي نتاعو. فوقاش كتبان لينا كاينه واحد بتيت اكسبيريونس باغ اكزومبل بالنسبه ليكليراج في لي ري عندنا حنايا باغ اكزومبل كنلقاو هذوك لي لومب اونسيان لومب كنلقاوهم خدامين بالفيلامون. دونك فاش كنبعد عليها بزاف بواحد باغ اكزومبل 3 كيلومتر ولا 5 ولا المهم كتبقى تبان ليا بانها كتطفى وكتشعل. دونك هذيك اللحظه بانها راه كتشونجي لا بولاريتي مره بليس مره موان مره بليس مره موان. دونك هذه غير اكسبيريونس كتبان ليا بانها ولكن الا كانت قريبه ليا العين المجرده نتاعي ما كتقدش كابتي هذاك لا فريكونس كما كنقولوا باش كتشونجي هذاك البولاريتي ديال هذا البولاريتي ديال هذا السينيال هذا. دونك هذاك الشيء علاش هضرنا بان عند اي سينيال كما شفنا ماتيماتيك اي سينيال سينوسويدال عندها واحد لا بيريود. دونك كنهضروا على لا بيريود سي لانترفال دو طون pendant laquelle une forme d'onde périodique se reproduit كتبقى تعاود لينا. دونك الا بغينا نبداو من هذا الزيرو هاد الاول هاد الثاني تعاود ليا هاد الثالث وكيبقى جيسكا لانفيني. دونك نقول بان عندي واحد الموفمون فيبراتوار اللي كتسو برودوي اشاك وعندي واحد لانستون.
هذاك الشيء علاش قلنا البيريود كيكون عنده سي اكسبريم اون سكوند، دونك عنده بلوطون. لا بيريود نتاعي ماشي بالضبط ناخذها من الزيرو، ناخذها من اي دو بوين، ولكن من لي دو بوين خاصهم يكونوا ايدونتيك في هذاك السينيال. باغ اكزومبل خص يكون طالع لي السينيال، دونك الا خديت هنايا طالع لي السينيال، هنا خص يكون طالع لي السينيال، ماشي نشوفوه الا هابط. دونك انا ناخذ هذيك اللحظه ما غاديش ناخذ اكزاكت لا بيريود نتاعي، دونك كنشوف بان بدا ليا من الزيرو، راه داز ليا في الزيرو ولكن كان هابط، ولكن حتى يكون في الفرون مونطون، تيكون طالع ليا في الفرون مونطون، عاد كنقول بان هذه هي لو بوين دو ديبار نتاعي. دونك لا بيريود نعاودو سي لانترفال دو طون بوندون لاكيل اون فورم دونت بيريوديك سو ريبرودوي، كتعاود لينا. دونك لا بيريود سو ميزور اونتر دو بوين ايدونتيك دو لا فورم دونت، دونك ما خاصهم يكونوا ايدونتيك. دونك الا كنت في فرون مونطون راه خصني نكاردي هذاك الفرون مونطون. باغ اكزومبل هنا طالع لي في الفرون مونطون، راه هنا تقاس ليا مع الزيرو، ولكن خصني حتى نمشي في الفرون مونطون. باغ اكزومبل هاد البوين هادي مع هاد البوين هادي، دونك هذا سي اون بيريود مزيان. Donc soit sur le front montant, soit sur le front descendant. Son symbole de grandeur كنرمزو له بالتي majuscule et son unité s'exprime en secondes. En secondes. Donc ومن هاد لا بيريود غادي نخرجوا لا فريكونس. دونك لا فريكونس شنو هو؟ لو نومبر دو بيريود بار سكوند. دونك هذيك لا بيريود شحال لو نومبر ديالو بار سكوند وحده. إلي سونوت اف سيكسبريم اون هرتز، كنشوفو اون هرتز. الهرتز هو اللي واحد العالم اللي اكتشف لنا هاد لا فريكونس. دونك اف est égal 1 sur t، اف est égal 1 sur t. ولا درنا باغ اكزومبل في لو ماروك، وبيان حتى في امريكان ولا في كندا، المهم لا فريكونس ستوندار دو ديستريبيسيون كنلقاوها 50 او بيان 60 هرتز، 50 او بيان، وكاين دي زاباري اللي كيخدموا بهم الا فوا لي دو. دونك كنشوف بان لا فريكونس بالنسبه باغ اكزومبل في 50 كنلقاوها 1 sur 50 كتعطيني 20 ملي سكوند. دونك اشاك 20 ملي سكوند كنلقى كما كنقولوا عندنا لا بيريود، كتعاود ليا لا بيريود، كيتشونجا ليا البولاريتي. دونك 20 ملي سكوند ما تبان لياش انا بهذيك العين المجرده كيتشونجا ليا البولاريتي، 20 ملي سكوند ما تخبطهاش العين. دونك تري بيان. دونك من بعد ما شفنا لا بيريود ولا فريكونس، دونك كنحاولوا ديما نخدموا على فلوسيلوسكوب وبقاو نخرجوا لا بيريود، دونك باش نترينيو مزيان باش نعرفوا شنو هو لا بيريود. دونك لا بيريود كنشوفوها في لاكس ديال دي زيكس، لاكس دي زيكس. دونك لا بيريود ou bien لو طون، لاكس دي زيكس اون سكوند. ومن لا بيريود الا خرجنا لا بيريود نقدروا نخرجوا لا فريكونس ايتيغال 1 sur t. دونك ندوزو نشوفوا لا فالور افيكاس. دونك غادي ندخلوا في واحد لي تيرم اللي مهمين بزاف مزيان. دونك غنشوفوا شنو هي لا ديفينيسيون بعدا. لا فالور افيكاس دان كورون التيرناتيف sinusoïdal et l'intensité qui devrait avoir un courant continu constante pour produire dans la même résistance et pendant le même temps la même énergie calorifique que le courant alternatif. Donc هاد لو courant alternatif فاش كنجيو نديرو حنايا كما كنقولوا لا ميزور نتاعنا في لي بريز كنلقاوها 220 فولت. علاش كتعطينا الي فيكس؟ دونك علاش عطاتنا فيكس؟ دونك حنا عارفين بانها كتشونجا اشاك انستون، دونك خصني في اي لحظه خصني نبقى نعاودي وانا كنقبطها. دونك حنا عطاونا واحد لا فالور اللي سماوها لا فالور افيكاس باش نبقاو نعبروا كما كنقولوا هاد لو كورون التيرناتيف نتاعنا. دونك هما عطاونا واحد لا فالور افيكاس. شنو هي هاد لا فالور افيكاس؟ اللي تقريبا كتساوى في واحد كما كنقولوا في واحد لا ريزيستانس. دونك هاد لا فالور افيكاس مع هاد لا فالور التيرناتيف كيتساواو. تشوفوا لنا البوين فين كيتلاقاو لينا في واحد لا ريزيستانس وكيعطيونا ميم فالور كالوريفيك. دونك ميم فالور كالوريفيك. دونك هذيك البوين خرجوها لنا ماتيماتيكمون و بليس باش نشوفوا لا ميزور نتاعنا كونستانت، باش نشوفوا لا ميزور نتاعنا كونستانت. دونك لا فالور افيكاس دان كورون التيرناتيف سينوسويدال et l'intensité qui devrait avoir un courant continu. Donc كنشوفوا بانها بحال اللي عطيتها un courant continu constante pour produire dans la même résistance et pendant le même temps la même énergie calorifique que le courant alternatif. فاش كيتلاقاو لينا عندهم ميم كما كنقولوا لا ميم كورون. بالنسبه في لو كورون هذاك لو كورون كونتيني غيكون عنده نفسه بحال كورون التيرناتيف. دونك هذاك الشيء اش خرجنا حنايا هاد جوج ديال كما كنقولوا فاش كيكونوا كيتساواو في هذيك البوين. هذيك البوين اللي كتكون كونستانت واللي حنا عندنا 220 راه هي هذيك لا فالور افيكاس، ولي زاباراي دو ميزور راه كيعبروا لنا لا فالور افيكاس. دونك هذوك الجوج ديال اللي كما كنقولوا لينيرجي كالوريفيك اللي تلاقاو لنا في واحد البوين اللي كيكون عندنا كورون كونتينيو كورون التيرناتيف في واحد لو طون بريسي وكيعطونا ميم فالور كالوريفيك،
كنقولوا بان هذيك هي لو بوين ديال لا فالور افيكاس. هذيك هي لو بوين ديال لا فالور افيكاس. دونك لا فالور افيكاس s'exprime alors comme la racine carrée de la moyenne de carré calculée sur une période. Donc mathématiquement شافوا لنا هذيك البوين فين كيتلاقى لنا هذاك لو كورون كونتينيو لو كورون التيرناتيف فواحد لا ريزيستانس كيعطيونا ميم انرجي الكتريك انرجي كالوريفيك، كنعرفوها بان هي الراسين ديال 1 سور تي فواحد لا بيريود ديال اي او كاري اللي هضرنا على لو كورون. دونك هاد الانتيغرال خاصني نحسبو باش نخرج انا في هذاك لا فالور افيكاس ديالي. دونك ودي اوسي لا فالور ار ام اس كنلقاوها ار ام اس سينيفي روت مين سكوير. كنعرفها بان لي فالور اللي كنديروهم بلا ميزير ب200 متر راهم فالور افيكاس، راهم دي فالور افيكاس. باغ اكزومبل فاش كنشوف انا فاش كنجي ندير لا ميزير نتاعي في البريز كنلقى بان عندي 220 وانا عارف بان عندي انستونطاني كيتشونجا اشاك انستون. دونك هذيك الساعه راني كنعبر لا فالور افيكاس، لا فالور افيكاس. ولا بغيت لا فالور ماكسيمال ندير هذيك لا طونسيون راه خصني نضربو في راسين دو 2، راه خصني نضربو في راسين دو 2. لا فالور ماكسيمال ديال اللي عندنا في لي ميزون راه هي 310 و 311 فاش كنضربها في راسين دو 2. دونك هذيك اللي كنعبر انا لا فالور افيكاس، لا فالور افيكاس. وحتى لي زاباراي دو ميزور راه كيعطيوني دي فالور افيكاس. دونك غادي نعقلوا عليها مزيان. دونك ندوزو نشوفوا لا فالور موين. La valeur moyenne d'un courant variable est l'intensité d'un courant continu constante qui transporte pendant le même temps la même quantité d'électricité que le courant variable. La valeur moyenne d'un courant sinusoïdal peut être considérée comme la valeur arithmétique moyenne de toutes les valeurs. فاش كنشوف انا لا فالور موين بحال اللي كنقول بحال اللي عندي واحد باغ اكزومبل واحد لا كلاس وعندي لي نوت وبغيت نشوف لا فالور موين. عندي واحد جايب 18 واحد جايب 16 واحد جايب 9. دونك الا بغيت انا لا فالور موين ديال لا كلاس خاصني نجمع لي نوت كاملين ونقسمهم على عدد ديال لي زيليف وهذيك الساعه كنخرج بلا فالور موين. كذلك بالنسبه لهاد لا فالور موين اللي عندنا، بالنسبه لا فالور موين كنجمع اي 1 اي 2 اي 3 اي 4 فواحد اشاك انستون وكنقسمها. انا غير عطيت اكزومبل فيها 4 اما هي شحال ما كانوا عندي لي طونسيون كنزيد العدد نتاعهم كنخرج بلا فالور موين. ولكن حنا خرجناها بلانتيغرال هي 1 سور تي من 0 تي ديال اي ديال دي دو تي. دونك بهذيك بهذيك كما كنقولوا سينوسويدال هذيك لا فونكسيون ديال اي حنا عندنا في الالتيرناتيف هي سينوسويدال. وديما توجور كنلقاو سينوسويدال في الالتيرناتيف لا فالور موين ايتيغال زيرو. علاش؟ حيت كنلقاو عندي شحال ما طلع في البوزيتيف كنلقاوه في النيجاتيف، وفاش كندير لهم انا لا سوم بوزيتيف ناقص نيجاتيف ايتيغال زيرو. دونك لا فالور موين فاش في الالتيرناتيف ايتيغال زيرو. عقلوا عليها مزيان هاد لا رومارك هذه. دونك دوغي l'alternance غادي نشوفوا شنو هي l'alternance بالنسبه للسينيال سينوسويدال. دونك دوغي دون دومي بيريود l'alternance سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. كنشوف بان عندي واحد لا بيريود كما كنشوفوا بيريود او بيان سيكل. دونك من زيرو حتى لهاد لو بوين هادي او بيان من هاد لو بوين هادي حتى لهاد لو بوين هادي. تري بيان كنشوف انا بان بيريود في حالتي لا قسمته على جوج ديفيزي سير 2 كنشوف التيرونس بوزيتيف. دونك هاد لابارتي هادي كامله كنلقاها الي بوزيتيف وهذه كامله الي نيجاتيف. دونك غادي نسمي هذه التيرنونس بوزيتيف وهذه التيرنونس نيجاتيف. دونك ان سينيال سينوسويدال كيكون فيه التيرنونس بوزيتيف والتيرنونس نيجاتيف. دونك هادو لي تيرم اللي خصنا نعرفوهم باش نفرقوا في لي سينيو تاعنا شنو هي التيرنونس بوزيتيف شنو هي التيرنونس نيجاتيف. دونك لا فالور دو كريت ou bien la valeur max. Donc la valeur de crête ou valeur maximale, comme nous aurons Vm ou la V max, est la valeur instantanée la plus rencontrée dans une alternance positive ou bien négative de la forme d'une onde. كنلقاوها إما positif و إما négatif. يعني عندي alternance positive و alternance négative. حنا ديجا هضرنا على بالنسبة لا فالور ماكسيمال في لي ميزون عندنا لا فالور افيكاس دونك 220 فولت، ولكن لا فالور ماكسيمال خصني نضربها فوق غاسين دو 2 اللي كتعطيني 310 فولت. 310 فولت دونك هذيك هي لا فالور ماكسيمال اللي عندنا في لي ميزون نتاعنا. Dans un cycle de tension ou de courant alternatif, la valeur de crête est atteinte à deux reprises. كنلقاهم في deux reprises. Donc كنلقاوها positive كنلقاوها négative. Donc une première fois sur la courbe de l'alternance positive, donc هذه هي l'alternance positive, on parle alors de crête positive. Une deuxième fois sur la courbe de l'alternance négative que l'on appelle crête négative. Donc هذه كتسمى crête négative. Ces valeurs ont la même grandeur mais leurs signes ont s'opposé. عندهم راه نفس لا فالور. دونك الا لقينا 5 هنا موان 5 غير لو سين تاعهم هو اللي كما كنقولوا اوبوزي. دونك هذه لا فالور دو كريت. لا فالور كريت ا كريت
Donc la valeur crête à crête, donc le sommet حتى le sommet. Donc est défini par la distance entre la crête positive et la crête négative. Étant donné que les deux crêtes d'une onde sinusoïdale ont la même grandeur, il est permis de dire que la valeur crête à crête est égale à 2 fois la valeur maximale. Donc بحال اللي كنشد من هذا لو بوين حتى لهذا لو بوين هذه. Donc خاصني نضربها في 2 fois la valeur crête اللي ديجا لقيناها في max. Donc comme le montré de la formule de la figure suivante, donc V crête à crête là donne attention, il y a juste V fois V max ou bien I كنقولوا crête à crête هي 2 I max. Donc كنقولوا 2 fois. علاش؟ حيت عندي I max الفوق وعندي I max لتحت، donc خاصني نضربها في 2 fois. Donc هذه كتسمى la valeur crête à crête. Donc غادي ندوزو نشوفوا شنو هي tension sinusoïdale mathématiquement. Donc une tension sinusoïdale est une grandeur périodique et alternative pouvant s'écrire sous la forme. Donc اي tension sinusoïdale ممكن نكتبوها في هذه la forme هذه. Donc est égal هي U max. Donc U max U de t كنمثلها ب U de t. علاش؟ حيت انستونتاني. دونك كنزيدو لها تي راها انستونتاني الي فاريابل بوندون لو طون. كنقولوا اي ماكس سينيس اوميغا تي بليس في زيرو. دونك خلينا نشوفوا كل حاجه. دونك سينيس عارفين بان لا فونكسيون سينيس في المات ومعرفين انها الي بيريوديك. دونك كنقولوا اي ماكس هي الكريت اللي كنا شفنا في قبل. دونك بقى ليا اوميغا تي بليس في زيرو. دونك اي تي فالور انستونتاني دونك الي فاريابل بوندون لو طون. وعندي اي ماكس امبليتيود ماكسيمال. ولا بغيت نحسبها بلا فالور افيكاس دونك اي تيغال اي افيكاس اي تيغال هي اي ماكس سور راسين دو 2 سور راسين دو 2. وعندي اوميغا تي بلس في زيرو كتسمى لا فاز انستونتاني. دونك هذا لا فاز انستونتاني. دونك هاد لا فاز انستونتاني دونك هاد الا كان اونتر بارونتيز سيتي اونغل. دونك هاد لونغل هادي كنخدموها بالراديان. دونك حنا نهضروا على الراديان ان شاء الله. دونك في ديفازاج بارابور ا لوريجين دي فاز دو فاز زيرو. دونك كنشوف في لانستون زيرو فوقاش بدات لينا هاد لا بيريود هادي. واش بدات لينا من الزيرو كنقولوا ديفازاج ايتيغال زيرو. بدات لينا واحد لا بيريود وحده اخرى تقدر تكون حتى هي اونغل باغ اكزومبل بي سور 2 ولا موان بي سور 3 ولا مهم. حنا من بعد ان شاء الله غادي ندوزو نشوفوا دي زيكزيرسيس اللي فيهم هاد الديفازاج هذا. و اوميغا كتسمى لا بيلساسيون. دونك انا غادي نهضروا عليها ان شاء الله باذن الله. سيكسبريم راديان بار سكوند. تري بيان. دونك ندوزو نشوفوا شنو هو الراديان. الراديان عندنا حنا ديجا شفنا بان لونغل نقدروا نشوفوها عندها 3 ou bien plusieurs unités. Par exemple le degré ou le grade ou le radian. وكاين d'autres unités مهم ما ندخلوش فيهم بزاف. غادي نشوفوا حنايا 2 عندنا degré و radian. دونك حنا ديجا شفنا الدوغري راديان اي غراد وكنلقاوهم حتى في دي كاريكاتوريس. دونك دوغري ديجا حنا عارفينها بان واحد سيركونفيرونس عندها فيها 360 دوغري. دونك غادي نشوفها ان نوتر يونيتي اللي هي الراديان. Donc un radian équivaut à l'angle qui ayant son sommet au centre d'un cercle intercepté sur la circonférence de ce cercle, un arc d'une longueur égale à celle de rayon du cercle. Donc كنشوف بان عندي هاد لونغل هادي اللي كما كنقولوا هاد الانترسيكسيون ديال هاد الجوج ديال هاد لي دو لين كيعطيوني واحد لونغل. هاد لونغل هادي نقدروا نكالكليوها ولا بميزيري باغ دوغري. ولكن ما نشوفوش بان هاد لارك هذا اللي محصور في هاد لونغل هذا تقريبا هو بالراديان. هذا هو باش كنقصدوا شنو هو الراديان. الراديان هو هاد لارك هذا اللي محصور ما بين هاد الجوج ديال لي دغوات. دونك كنشوف بان الراديان هو هاد لا ديستونس هذه. وحنا عارفين بان الدائره سيركونفيرونس شنو هي المحيط نتاعها. دونك هو 2 بي ار. وفي حنا كنخدموا بان ار ايتيغال 1 دونك هو 2 بي. Donc هو 2p. Donc غادي ندوزو نشوفوا بان لو سيركل تريغونوميتريك et son unité et son rayon كما كنقولوا فو la circonférence est égale c 2pr. donc r غادي نعطيوها 1. donc الرايون كنهضروا على الرايون si r est égal à 1 donc c est égal هي 2p. كنهضروا على لو بريميتيف ولا بيان المحيط. دونك هذا المحيط هذا كامل كنقولوا له 2p. دونك 2p ايكيفو ديالاش ديال 360 دوغري. دونك كنهضروا اما نعاودوا جو ريبيت كنهضروا اما بلونغل اللي كتكون محصوره ما بين جوج ديال لي دغوات ولا كنهضروا بهاد لارك. هاد لارك هذا هو اللي كنقولوا له بالراديان. هاد لارك هذا هو اللي كنقولوا راه بالراديان. وهذا اللي كيكون محصور هاد لونغل هذه كنقولوها محصوره كنعبروها باش بالدوغري.
دونك كنشوف بان الا عطيت انا المحيط ديال هاد الدائره هذا هو دو بي ار، والار الا عطيناه 1 دونك هو الشعاع لو بيان لو غايون ايتيغال 1 دونك سي ايتيغال دو بي. دونك هذه كامله دو بي، ودو بي فيما تحصرت ليا. دونك هاد التراجي هذا او بيان هاد لارك هذا اللي محصور ليا حتى هو غادي نخرجو بالراديان. دونك كنشوف بان عندي 360 دوغري ايتيغال دو بي باش بالراديان. دونك ممكن ديفيزي سير دو، هذا ديفيزي سير دو ايتيغال بي بالراديان ايتيغال 180 degrés. Pour déterminer la correspondance d'un radien en degrés, il faut effectuer le développement suivant. Donc, on dit 360 est égal de P. Donc, un radien est égal à 360 sur 2P ou bien 180 sur P. Un radien est égal à 57,2 degrés. 57,2 degrés. Donc, je répète, l'angle إما تكون محصورة ليا ما بين جوج ديال لي دغوات كيعطيوني واحد لونغل اللي غادي تكون عندي اون دوغري، او بيان هذاك لارك، هذا الارك كيكون عندي بالراديان، والراديان دونك الا بغيت نحول الراديان دونك عندي ان راديان ايتيغال هو 57.2 دوغري. دونك هذا كنقولوا بالراديان، وهذيك البيلساسيون راه عندي بالراديان ولكن بار سكوند. حنا عارفين بان شي حاجه بار سكوند اما اونغل ولا ديستونس بار سكوند سيتين فيتاس. وهذه اللي نهضروا عليها لا بيلساسيون، كنسميوها لا بيلساسيون. اون ابيل بيلساسيون لا فريكونس دو روتاسيون دو فيكتور. دونك كي نشوفوا لا بيلساسيون كنعرفوا بانها شي حاجه اللي كما كنقولوا سيركيلار دائريه. لا فريكونس دو روتاسيون دونك لا فريكونس دو روتاسيون دو فيكتور كنقولوا بانها بيلساسيون. سي ديبون ديريكتومون دو لا فريكونس داليمونطاسيون. سون نوت اوميغا كنقولوا لا اوميغا. Donc, il y a la fréquence de rotation s'exprime en radians par seconde, par seconde. Donc, sachant qu'un tour correspondant à 2P. Donc, tour, il a donné دائرة كاملة بأن قلنا راح déjà قلنا في الراديان est égal à 2P. On déduit l'expression de la pulsation. Donc, oméga est égal à 2πf. 2πf. F, il y a la fréquence en hertz. Ou oméga, c'est la pulsation en radians par seconde. Donc, هادو دي termes اللي خصنا نعرفوهم وخصنا نفهموهم. دونك عندي لا بيلساسيون وعندي الراديان. لا بيلساسيون قلنا هي لا فريكونس دو روتاسيون دين فيكتور، وعندي الراديان هي هذاك لارك اللي كي اكسبريمي واحد لونغل وكتكون بالراديان، وكنعرفوا بان دو بي ايتيغال هي 360 دوغري. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. هادو غير دي تيرم والانتروداكسيون بالنسبه لاناليز دي سيركوي ا كورون التيرناتيف. مازال ان شاء الله باذن الله غادي نزيدو نوضحوا شحال من حاجه وغادي ندخلوا تي زيكزيرسيس. وما تنساوش تشتركوا في القناه، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.